ايش بيك؟ تعرفني ايش بيك؟ لا، كنت تحكي علي. والله ما احكي. لا، قاعد انت وابوك تحكون علي. تعرفني، تعالي نحكي عليك. وبطنك وين سكتوا؟ لا، احنا الشيعة انتم نخاف منك، تعالي قعدي. مكانها فارغ. انت محترم نفسك، هي قال مكانها فارغ، اي انت قدك ب 25 مكانها قلت لك فارغ. قلت لك بيت بلايا ما اسمه طبط باب. اي لك مي. ما اريد مي، ما اريد، جاي مسوي فضل جاي. ما ردت وما ردت. انت متلهيه، ما ادري اخوتك مطلعينك تلحمين مال حمله اعلاميه، والله ما ادري. الله لا دوختني. إيه، دوختك، تموتين تموتين. اخوك مرشحين. اخوك خو شنو اخوتك هم؟ مرشحين. مرشحين بكيفي. شو اسمه بالمنطقه مال الشرطه هاي مالت المطارق. راح ينعنون ام العالم، وحق العباس راح يضربون العالم الزور. هم نشاله ما بين شنو سيارته ما بين. لا، تقول نشاله بس. اخوتك حرامية والعباس. شنو وصلت عليك؟ اخوتك. دبسز يا شنو اخوك حرامي ولا؟ اخوك شنو؟ حرامي. ايش بيك؟ احترم نفسك.